نرى معاليها، فاسقي جنى الأيام عزما لتجنيها. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نصح الأمة وكشف الغمة وأدى الأمانة وبلغ الرسالة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ونحن على ذلك من الشاهدين. أما بعد، نرحب بساكنة منطقة حي الحسني في هذه الخيمة التي دأبت حركة توحيد الإصلاح على تنظيمها في هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، كما قال الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة. العنوان الذي جاءت به الحملة هذه السنة والغاية التي جاءت من أجل تحقيقها هو تبيان وتوضيح الغاية الأسمى التي جاء من أجلها شهر رمضان، وذلك من خلال تبني حملة عنوانها كفى من التبذير، حملة ترشيد الاستهلاك في رمضان. فكما هو معلوم لديكم، فشهر رمضان هو شهر القرآن، شهر الغفران، إلا أنه مع كامل الأسف بسيادة وانتشار ثقافة الاستهلاك قد أصبح شهر رمضان شهرا نبحث فيه، ويظل الإنسان المسلم الصائم طوال يومه يبحث عن ما ستزدان به مائدة إفطاره، وبالتالي ف16 ساعة من الصيام أصبح الغاية منها هو البحث عن ما سنقدمه في مائدة الإفطار. وهذا الفكر قد أدى إلى هذا الفكر الاستهلاكي الصرف الذي ولدناه مع الأسف عن الرأسمالية الغربية، فهذا قد أدى بنا إلى فقدان ماهية وفقدان الغاية الأسمى التي جاء من أجلها شهر رمضان. فإذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم قد قال صوموا تصحوا، وقال أيضا الصوم جنة أي وقاية، فمن المفروض أن يصح الإنسان في شهر رمضان لا أن يمرض. وبالتالي ومع الأسف نشهد في شهر رمضان انتشار حالات مرض بسبب الإفراط في الاستهلاك. حركة التوحيد والإصلاح في هذه الخيمة التي ندعوكم إليها قد جاءت لتبين لكم كيفية ترشيد استهلاككم في شهر رمضان. كفى شكوى من كثرة المصاريف ومن كثرة الاستهلاك، لأن شهر رمضان ليس هو شهر استهلاك، بل هو شهر صوم، هو شهر قيام، شهر تعبد، شهر رحمة، شهر مغفرة، شهر عتق من النار. كفى إفراطا في الاستهلاك، كفى إسرافا، كفى تبذيرا. هل تريدون معرفة كيفية تدبير حياتكم في شهر رمضان؟ كيفية ترشيد استهلاككم؟ حركة توحيد الإصلاح تدعوكم اليوم في خيمتها التي تنظمها في هذا الشهر المبارك تحت الشعار الذي أذكره كفى من التبذير، حملة ترشيد الاستهلاك. برنامج هذه الخيمة سيكون متنوعا، فبالإضافة إلى الأخوات الحاضرات معنا اليوم والإخوان المستعدين والمستعدات للإجابة عن أسئلتكم، ستكون هناك مطويات وسيتم توزيعها تتحدث عن عنوان الحملة الذي هو ترشيد الاستهلاك، كلمات من أناس مسؤولين، رئيس حركة توحيد الإصلاح سيد عبد الرحيم الشيخي، المقرئ إدريسي أبو زيد، أحمد الريسوري، حول موضوع الاستهلاك في رمضان، مسابقات ثقافية للعموم مع جوائز رمزية للفائزين، وفقرات أخرى. فندعوكم ونرحب بكم من جديد في هذه الخيمة، وشكرا. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن،
أكرمني بالغفران شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. عضو مكتب ألفا الحي الحسني لحركة التوحيد والإصلاح، نشكره على تلبية الدعوة. سوف يلقي كلمتين يتحدث من خلالها حول موضوع الحملة، طرق ووسائل مختلفة لترشيد الاستهلاك في رمضان، فليتفضل مشكورا. شكرا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ثم أما بعد. نرحب بالإخوة الأفاضل في هذه الحملة التي دأبت حركة التوحيد والإصلاح على تنظيمها سنويا. هذه حملات تنظم وكل سنة يختار لها موضوع من المواضيع. هذه السنة اختير لها موضوع ترشيد الاستهلاك، وهو كما لا يخفى عليكم هو موضوع مهم جدا، ليس فحسب في بلد كالمغرب، بل الآن هناك وعي متزايد في العالم بأسره حول مشكل تبذير وهدر الغذاء. هناك بحث لمنظمة الأغذية والزراعة التابعة للأمم المتحدة، والذي أعطى بعض الأرقام الصادمة في هذا المجال. إنه على سبيل المثال أن الإنسانية الآن، هذه الحضارة الغربية المبذرة، تهدر أكثر من 1,300,000 طن من الغذاء سنويا. تهدر أكثر من 1,300,000,000 من الغذاء سنويا. منه كذلك أن حوالي 45% من إنتاج القمح تضيع بين سلسلة الإنتاج والاستهلاك. هناك أيضا أرقام في المغرب تبين بأن حوالي أكثر من الثلث مما ينتج من القمح يضيع هدرا، وهذا يبين بأن هناك حاجة إلى ترشيد النفقات وترشيد الاستهلاك، خاصة في هذا الشهر الكريم الذي من المفروض أن يكون شهرا للترشيد، ومن المفروض أن يكون شهرا للإحساس بالفقير والجائع. ولكن مع شديد الأسف نلاحظ بأن العادة غلبت فيه على التدين وعلى ما جاء به الدين الحنيف، فنجد فيه أن الإنسان يسرف كثيرا في المقتنيات وفي الشراء وفي الطبخ وفي الاستهلاك، بينما أن أحد مقاصد هذا الشهر الكريم هو الصيام، وهو الإحساس بالجوع والإحساس بما يحس به الفقير والجائع. ويجب الإشارة إلى أننا عندما نقول الترشيد فهذا لا يعني البخل. الترشيد ليس هو البخل، عكس الترشيد هو البغي، هو التبذير، هو الإسراف. الإسلام يحث على الحد من التبذير وعلى الحد من الإسراف. الإسلام عندما يتحدث على الإنفاق يتحدث على الإنفاق بشكل إيجابي. مثلا ما أنفقتم، تقول الآية الكريمة من سورة سبأ بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وفي سورة البقرة: وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. وكذلك في نفس هذه السورة: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. هذه السورة واضحة. الإنفاق، نعم يجب الإنفاق، ولكن لا يجب التبذير ولا الإسراف، وهو ما سمته الآية بالإلقاء إلى التهلكة، أي لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. التبذير هو الزيادة في الإنفاق، وهو شيء مذموم،
والقرآن يحثنا على عدم التبذير. تقول الآية الكريمة: ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وهذه الآية نستسقي منها ونلاحظ فيها أن الله سبحانه وتعالى يأمرنا بعدم التبذير. الله سبحانه وتعالى يقول لنا: لا تبذر، بصيغة الأمر، لا تبذر تبذيرا. ويضاف توكيد آخر إلى هذا الأمر، بحيث أن الآية تقول: إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين، وهو توكيد ثاني للحد من التبذير. وهناك توكيد ثالث في نفس الآية، حيث تقول: وكان الشيطان لربه كفورا، بتعبير آخر أن الإنسان إذا كان مبذرا فإنه ينزل إلى مرتبة الشياطين، وكأنه أصبح من إخوان الشياطين. وتقول الآية بأن الشيطان كفورا، وكفورا هي صيغة من صيغ المبالغة لكافر، أي أن الإنسان ينزل إلى مرتبة الكفر والعياذ بالله. تقول آية أخرى: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. وهذا يبين لنا أن الإسلام يحث على الوسطية، يحث على الوسطية في كل شيء، على الوسطية في التبذير، على الوسطية في الإنفاق. فالإسلام يمنع البخل ويمنع التبذير، أي لا ضرر ولا ضرار. تقول آية أخرى كذلك: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. وتضيف الآية: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. أي أن الله سبحانه وتعالى يمنعنا من الإسراف، والإسراف هو النفقة في شيء غير مفيد، كالتدخين مثلا فهو إسراف، لعب القمار حرام وهو إسراف، شراء أشياء لا حاجة لنا بها هو إسراف، شراء كثير من المأكولات هو تبذير. الإنفاق ليس عيب، ولكن التبذير والإسراف هو العيب. لذلك وجب علينا أن نفكر بعقلانية وأن ننفق بشكل راشد، لأن هذا واجب وهو من قوام ديننا الحنيف. يقول تعالى: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكانوا بين ذلك قواما. هذه الآية يجب أن تبقى نصب أعيننا، وأن تكون هي النبراس الذي يرشدنا للطريق القويم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشكر موصول للأستاذ محمد حيسون على كلمته القيمة والتي سلط من خلالها الضوء على مجموعة من الأمور المتعلقة بموضوع حملة حركة التوحيد والإصلاح، والتي تمحورت حول ترشيد الاستهلاك في رمضان. فقد سلط الضوء من خلال كلمته على مفهوم الإسراف، مفهوم التبذير، وعلى أن ديننا الحنيف يقوم على الوسطية والاعتدال في النفقات، مصداقا لقوله تعالى في آية عباد الرحمن في أواخر سورة الفرقان: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. أكد الأستاذ محمد حيسون أن هذه الآية الكريمة يجب أن تبقى نصب أعين أي مسلم في نفقاته، وبشكل خاص في شهر رمضان الذي ترتفع فيه المصاريف وترتفع فيه النفقات، وبالتالي يفقد الغاية التي جاء من أجلها: شهر الصيام، شهر القيام، شهر الغفران، شهر الرحمة، شهر العتق من النار، لا
شهر الأكل وشهر المصاريف المتزايدة وشهر الإسراف، فلنرشد نفقاتنا في شهر رمضان فإنه شهر الصيام ليس شهر الإنفاق والإسراف. نبقى مع الأستاذ عبد الواحد باشي، أستاذ مادة التربية الإسلامية، سيلقي كلمة يتحدث فيها أيضا على موضوع ترشيد الاستهلاك في رمضان، فيتفضل مشكور. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وشركه وشركه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نحمد الله تعالى ونستعين ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له من دون الله وليا مرشدا. الحمد لله الذي جمع هذا الجمع، الحمد لله الذي وفق لنا في خير، نسأل الله يتقبل وجزا الله عنا خير جزاء الإخوة في الحق والتوحيد والإصلاح في هذا الجهد القيم، نسأل الله يبارك فيه ويتقبل. موضوع ترشيد الاستهلاك تكلم عنه الأستاذ الله يجزيه بخير، وسأريد أنوي لعلنا نستفيد من هذا الموضوع لفترات. عندما نأتي إلى شرع الله عز وجل إلى الإسلام صفة أصلية، نجد أن الإسلام ما ترك شيء على الإطلاق في حياة الإنسان، تهم حياة الإنسان، تخص حياة الإنسان، سواء آنية والآجلة والحاضر والغيب، إلا وتحدث عن الإسلام ونظمها. ومن بين هذه الأمور معاش الإنسان، الاستهلاك، استهلاك بكل صور فيها، استهلاك أي شيء، حتى الكلام استهلاك، القوت والشرب وأي شيء استهلاك، النفقات استهلاك. أنا سأذهب معكم إلى أبعد من ذلك، وهو يشعر أن الإسلام روعة الدين كيفاش علمنا أن نحسن الاستهلاك حتى في حالة الحرب. تصوروا معي حتى في حالة الحرب اللي الإنسان كيهمو فقط الروح ديالو، الإسلام يعلمك كيف ترشد استهلاكك وتحسن هذا الاستهلاك. نخلي هذا الأمر نتكلم عليه من بعد إن شاء الله. الرسول صلى الله عليه وسلم اليوم كان جالس وراء سعد رضي الله عنه يتوضا، لقاه كيتوضا وكيتوضا كيستعمل الماء بواحد الطريقه فيها نوع من الاسراف. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال يا سعد ما هذا الاسراف؟ اش كتدير الماء في الوضوء؟ فسعد رضي الله عنه قال يا رسول الله في الوضوء اسراف؟ الوضوء عباده. لماذا هو عبادة؟ لأنه لا تتم العبادة إلا به، وما لا تتم العبادة إلا به فهو عبادة، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. إذا الوضوء واجب أكثر من واجب، عبادة لله عز وجل. مع ذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسرف في الوضوء. قال أفي الوضوء إسراف يا رسول الله؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم، وإنما من خلال سعد يربي أمه، من خلال سعد يربي أمه. فقال له نعم، ولو كنت على نهر جاري وخاصكم كتوضا في واحد الواد ديال المديس ماشي راكي، الواد ديس، فلا تتوضا في هذا الواد الجاري بإسراف. يعني إذا كنتي في البحر دابا كتعوم ماشي في رمضان، تعوم في الصيام خطر جدا، وإنما خارج الصيام، وبغيتي تتوضا وانت في وسط البحر، خرجتي من الماء من العومان ديالك بقيتي في صخره في الماء بغيتي تتوضا. هنا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك لا تسرف. كيف يا رسول الله لا اسرف وانا كل الماء يصير الى الماء ويعود الى الماء؟ في الوضوء اسراف. هذا ولو كنت على نهر جاري، معنى هذا ولو كنت في البحر تتوضا ما تصرفش. طريقه استعمال الماء تهز الماء في وجهك ولا وجهك باش تغسل، لا تهز الماء في الشويه وتوضا، لا تسرف وانت بسط الماء. لماذا؟ لأن الإسلام يعلمك عدم الإسراف، يعني لا تسرف. فإذا تربيت بأن لا تسرف وأنت وسط البحر ماء وكل الماء يرجع بقطرة إلى الماء، إذا تربيت على عدم الإسراف ستتربى على عدم الإسراف خارج البحر.
يعني انت ولات يعني تنتقل العباده من عباده الى عاده، وعظيم جدا انك تولي هذه العاده تعيش فيها يوميا، هي عباده لله عز وجل. إذا لا تسرف ولو كنت في نهر جاري ولو كنت في بحر، لتترفع على أن لا تسرف في الوضوء خارج الماء. لذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم علمنا على أن الوضوء طبعا في الغسل 3 مرات في الأعضاء ديالنا، كل عضو 3 مرات. فمن سنة النبي صلى الله عليه وسلم كذلك أنك تغسل 2 مرات كل عضو 2 مرات، ومن سنة أن تغسل كل عضو مرة واحدة. يعني يمكن توصل كل عضو مرة واحدة، ويمكن توصل كل عضو 2 مرات، وممكن 3. فالنبي صلى الله عليه وسلم توضأ وضوء واحد وقال هذا الوضوء لا تتم الصلاة إلا به، وتوضأ 2 مرات وقال هذا الوضوء فيه أجران، وتوضأ 3 مرات وقال هذا الوضوء الأنبياء والرسل. بالترشيد أنت علاش علمك هذه الأمور؟ باش تبغي توضأ تشوف الماء ديالك، ممكن توقع في شي ظرف اللي ما يكفيكش الماء توضأ فيه 3 مرات أو 2 3 مرات. وأكثر من ذلك علماء المسلمين أوجبوا التيمم مع حضور الماء. الماء موجود وجب عليك تتيمم، لا ما تستعمل الماء في حالة إذا كان هذا الماء لا يكفي للوضوء وللشرب والأكل وغير ذلك، لا تيمم. أو معك ماء بحسب بهيمة في سفر مثلا وعندك ماء يكفي للشرب والسوى البهيمة، تقول على مسلم تيمم. لماذا؟ ترشيد استهلاك الاستعمال. حس ان الله يحب المحسنين. المحسن في اي شيء يفعله، في ما يكون له حتى في الكلمه يعلمك الرشد، فان انست منه رشدا ثانيا حسن التصرف. يعلمك ان تقول كلاما طيبا لانك تحسن ترشيد الكلام. هذا امر. شيء اخر وهو الرسول صلى الله عليه وسلم في رمضان في الشرب، الرسول صلى الله عليه وسلم تعلمنا تقول لنا الانسان يحسب المائده ديالو 3: ثلث الطعام وثلث الشراب وثلث الهواء واش كيتنفس. حنا ثلث الطعام وثلث الشراب وثلث لهما ماء، الطعام والشراب والنفس كيف تقول المصري يذوب ما بقاش كيف النفس. المصيبه العظمى كما هي ان في رمضان تكثر لنا الشنا والماكله تعمر والميده تعمر وكل شيء، وتجده فرحه الحياه في رمضان كاننا صائمون 11 شهر في رمضان. مصيبه عظمى. شهر التجويع ماشي جوع، شهر التجويع ماشي شهر جوع، شهر التجويع انك انت كتجوع نفسك، ماشي شي عام معك كيتكلم، لا انت كتجوع نفسك لله. في شهر التجويع كيف تقولوا الدارجه علينا حنا هو شهر التغلاق، هو شهر الكيسه والفريسه، هو شهر الاكل والشرب. تصوروا معي الاحباب تتشوف المراه من وراء الظهور وهي في الكوزينه حتى المراه تاعو حتى الجاجه تاعو هي باغا طيب الظهر ضروري طيب العصر طيب نسمى الفطور صوت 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 حق الفطور نادوه صوت صلاه القهوه جا كتوجد السحور. يعني كنعرفوا حنا في العرس كيطيبوا فوق اقل من هذا الموظفين تمام 100 واحد، هي عندك 3 الناس 4 الناس في الدار كتاخذ كانها عاده الدريبه كامله باش عمرها كي صغيره العقل ديالها مثلو. راه احباب الاكل والشرب الانسان راه عباده، الاكل والشرب راه عباده. راه كتقول في الاكل بسم الله على حلال طيب، وكتقول في الاخر الحمد لله على حلال طيب، وماشي بسم الله على الرزق والحمد لله على الرزق العطاني، راه بسم الله على الرزق والحمد لله على الرزق العطاني وعلى القدره اللي عطاني باش نحصل عليه، والقدره اللي عطاني باش نطيبو، والقدره اللي عطاني باش ناكلو، والقدره اللي عطاني باش ننظفو ونصلو. اذا احبابي رمضان راه شهر التجويع، انك نتعلموا الجوع ما نتعلموا الجوع. ملي كتحس بالجوع بالنهار وكتحس تسمع الامعاء ديالك تغني وترقص رقص الطير اذا ذبح لا فرح وانما الم. ملي كتحس بهذا الجوع وانت عارف راسك الفطور غتاكل وكتحس بالجوع، تيقول لك الاسلام وعرفتي بالجوع وعارف راسك غتاكل في الفطور، وشوف دوك اللي ما عندهم هي
كامل يتكلم نهار لا بالليل. كيفاش الاسلام كيربينا ان نحسن الاستهلاك، يكون استهلاكنا رشيدا. كيفاش الاسلام ربنا على هذه التربيه حتى في الحرب. تصوروا معي الحرب هي دمار، الحرب دمار، ليس دمار للبقر والحجر بل حتى للبشر، ولا تلقي حجر على حجر. هذا الجو ديال الحرب تيقول لك الرسول صلى الله عليه وسلم اللي يرسل الجيش الاسلامي قال لهم الرسول صلى الله عليه وسلم بعدو قال ابو بكر حتى هو الجيش ديالو وعمر رضي الله غيره قالوا الجيش، قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم كيوصل الجيش انكم ستمرون على قوم عكفوا انفسهم اليهود والنصارى في الدير ديالهم في الاماكن العباده ديالهم، هم يهود او نصارى، ما تمسوا حتى حد، لا تؤذوا احدا لا يحاربكم على الاطلاق ولو كان يعبد نارا ولا اي شيء، لا تؤذوا. قال لهم راه غدوز واحد القوم عكفوا انفسهم العباده خلوهم، الاسلام دعوه. قال لهم ولا تمروا على حرث قوم بخيل، الخيل ديالكم ديال الجيش ما تدوزوش فوق الارض محروطه، والحال حال غزو، ما تدوزوش فوق حرث قوم ديال دوك القوم اللي هما كفار غادي عندهم الحرب، حارتي شي ارض محروطه باقي ما نرزنا لا والو، ما تدوزوش فوق منها بالخيل ديالكم ستفسدوها والله لا يحب المفسدين، وما نصر الله قوما افسدوا في الارض. لا تمروا بخيلكم على حرث قوم. شو واش قال لهم؟ ولا تقطعوا شجرا الا لخشب، ما تقطعوا حتى شي شجره الا لاحتاجوا الخشب ديالها، ولا تحرثوا الاخضر وديال الكفار ديال القوم الاخر حال ولا تذبحوا بقرا، ما تذبحوا حتى شي حاجه، دجاجه بقره يعني كنايه على الحيوان، لا بقره لا دجاجه لا حمامه، ما تذبحوا حتى شي حاجه الا لمأكلة. هل هناك ترشيد واستهلاك اكثر من هذا؟ الحال حرب، عدوك امامك، والاسلام تيقول لك ما تدوش في الحرب ديالك، الحرب يا رسول الله، الحرب ديال دوك القوم راه ينوصاو ويتقووا بهم، انت ما سوقكش، انت داعي، اما سيفك في يدك فلحمايه الدعوه. إذا وضع الأعداء السيوف حرم عليك حمل السيف، أنت دعم، لكن السيف فقط لحماية النفس والدفاع عن النفس، ولا يحمل السلاح على الإطلاق إلا بإذن ولي الأمر، لذلك يدخلوا في محرمات. تصوروا معي، استحضروا هذا الجو، أن الحرب ما تدوش حرتوا هذا القوم، ما تقطعش الشجرة لا تحتاج تعيش، ما تحركش نخله، ما تذبحش بقره ولا اي شيء الا لمأكلة. انظروا الى حول هذا الزمن، لا تبقى قنبله لا بقى حتى الارض تتموت فاش تموت، ثم كيتقاو استهلاك الترشيد. اسمحوا لي طولت عليكم، اسمحوا لي بزاف ما نستاهلش هذا الصوت، مبروك ان شاء الله، الله يوفقنا بخير وشفاء الصواب. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن باسك، وفق الله من الخير. ما هي السرعة التي يطلق عليها عروس الرحمن؟ سورة الرحمن، شكون قال لي الأول؟ تبارك الله عليك، صراحة ما عرفتش شنو قال. تبارك الله عليك. سؤال آخر، ما هي أول صلاة فرضت على الرسول عليه الصلاة والسلام؟ أول صلاة فرضت على الرسول. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. من هو الصحابي الذي اهتز عرش الرحمن لموته؟ الصحابي الذي مات اهتز عرش الرحمن لموته. تبارك الله عليك. تفضل عندنا، اجي عندنا، تفضل لا بس نعسى توعد. نحن دايرين هذه الحمله في اطار ترشيد الاستهلاك في رمضان، وماذا بينا
تبارك الله عليك جاوبتي كاع الاسئله، معناه ان تبارك الله عليك ممكن تقول له واحد الكلمه على رمضان والعباده، كيفاش داير العباده، واش حنا كنستهلكوا اكثر من الشهور الاخرى، مع العلم انه هو شهر وشوفوا كيف حياتي العيالات في رمضان انت كسيده الصلاه وشهر ماشي شهر ما شاء الله عليها والله العظيم. كاين اللي ما صافش وانا كتاسسي على داك المهم شهر رمضان ديال العبوديه ديال الله يتقبل لنا وما يجزيك بخير. نواصلوا الاسئله. ما هي الصوره التي كانت سببا في اسلام عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ تبارك الله عليك. شكون جاوبنا؟ اللي جاوبنا يتقدم الله عليك. تقدم عندنا. شنو الاسم ديالك؟ صافي. كنت عندي الله عليك. ولكن مزيان حيت عرفتي دايز وجاوبتي على السؤال، معناته انا سيدي ربي بغاك تقول لنا شي كلمه على شهر رمضان، العباده في رمضان، وتربط لنا بالاستهلاك. كيفاش يكون الاستهلاك في رمضان؟ واش كاين ترشيد الاستهلاك؟ شنو كيبان لك؟ انه كيكون الاستهلاك بزاف، بالعكس بانه رمضان ما جاش رقم الاستهلاك، وجا انه كتدبير. اولا نعرفوا هذيك الصيام علاش حنا كنصوموا. الغايه من رمضان. الغايه من رمضان ماشي هو انه نجوعوا، هو انه نصوم باش نحسوا بالفقراء، نحسوا بالناس المحتاجين، نحسوا بالايامات اللي كنا كناكلوا هذاك الشيء التبديل اللي كنا كنديروا فيه خصنا نقصوا شويه باننا نقيسوا ونزيدوا، ماشي غير نجوعوا كما كيقولوا. الصلاه، الزكاه، هي نطعم جوع الروح. اولا نطعم جوع الروح. هذاك الشيء روحنا جيعانه. اللي عندك شي مداخله في هذا الاطار ممكن تسال. الحمد لله ان الشهر الكريم شهر العباده، الحمد لله، شهر الذي نزل في القران هدى للناس كما قال الله عز وجل. ولكن المساله ديال الاكل يعني الانسان ما يبطلش بزاف وما يضيعش بزاف، فهمتيني، ياكل في الوسط باش الله سبحانه وتعالى اصلا خلق هذا الشهر هذا اللي نحن الذات ديالنا ما اكتشفوا الناس صوموا تصوموا، يعني هذا هو المستقبل. وغذاؤكم في صحتكم يعني كذلك ما يبطلش الانسان فهمتيني وما يضيعش، يعني الانسان يعطي حقه في الوسط، واهم شيء الانسان هو يتبع العباده ديال الله عز وجل والله يوفقه. شكرا. هذه الكلمه. يتقبل من الجميع. بالنسبه في العائله ديالنا ما كاينش الاسلام، نسمعوا شي حاجه قليله غير شويه تبارك كنطلبوا شي حاجه جيده باش نمشيو. والاسلام راه عليه الله ورسوله، الاسلام راه المشركين كانوا الشياطين. شكرا. ولا عليه شهر معنا في شهر كاين الشهر يشتغل. بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف رمضان كاين بعض الناس يعني اجنبيه كتشوف مثلا الموائد مبنوء عن اخرها يقولوا الا قليل، وهناك اخرون يعني مساكين يعيشون بدون يعني غير ما فيش مراعاة، ما فيش سياسة. أتى الإسراف يصرخ أنقذوني، لغضب الله أنتم تعرضوني، فيا بئس الكرم لو كان خطأ، بكيت من الأذى لا تبهتوني. أتى الإسراف يصرخ أنقذوني، لغضب الله أنتم تعرضوني، فيا
بئس الكرم لو كان خطأ بكيت من الأذى لا تبهتوني. أأنتم يا بشر تصلوني نارا وتمحق بركتي لا ترهقوني. دموعي قد جرت كالبحر ماجت وهاجت لوعتي عبر السنون. هناك أرى خرافا ثم أرزا وخبزا قد رميا يا للشجون. أنعمة ربي تهدر ثم ترمى أما تخشى تقول رب ارجعوني. أما تخشى تقول رب ارجعوني.